السلام عليكم الاخوان الاخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد الروتين اللي الصراحة ديال تبرد القلب كما كيقولوا. صراحة البنات خملت الصالون وحيدت الطلامط الاولين اللي كانوا عندي ودرت هاد الطليمطات هادو، صبنتهم حتى هما في الليل وفقت الصباح بكري نشرتهم. مهم البنات لهاد الحرارة هادي اللي عندها شي موينطه تنوض تصبنهم، اللي عندها شي طلامط تنوض تصبنهم. ايوا صافي، بعد ما نشفو رانا بغيت نبدل شوية الديكور ديال الصالون، بدلتو بهاد الطليمطات هادو. الصراحة مني تزوجت وهما عندي، راه تقريبا هادي 7 سنين، 7 سنين وهما عندي، وصراحة ما بغيتش نفرط فيهم حيت كيما كيقول souvenir souvenir، حيت اول طليمطات خديت هما هادو، هما باش فرشت الصالون ديالي. المهم البنات غادي نعمر المخاد كاملين ونعمر المزيودات حتى هما، ومن بعد غادي ندوز باش نبدا نفرش الصالون. صراحة جمعناه غير شي 3 ايام هكاك، 4 ايام، من بعد كنفرش. صراحة ما كيعجبنيش نخلي الفراش مهزوز، ما تعرفي يجي شي واحد شي ضيف على غفلة وهادي ويلقاك هازه الفراش، ما جاتش. المهم غير واحد 3 ايام هكاك، 4 ايام، صافي كنزل الفراش، ومن هانيت كيتهواو، ما تيبقاوش غير ملمطين وصافي، يعني كيتهواو، كتبدلي كيضرب فيهم شوية البرد وشوية الشمس. المهم ها نتوما البنات راني ساليت المخيدات، غادي باقي ليا غير شي 3 هكاك ولا 4 غنكملهم، ومن بعد غادي ندوز ان شاء الله باش نفرش الزربيه. بالنسبة للزربيه راني ما صبنتهاش، كنت صبنتها فاش قربت نولد ولدي الصغيور، شي 7 شهور هادي باش صبنتها، يعني ما مكرفصاش، يعني ما كنستغلش انا الصالون بزاف، ما كنجلسوش فيه بزاف وما كناكلوش فيه بزاف، غير كيبقاو كيلعبوا فيه الدراري وصافي، ولا كيبغيو يتفرجوا صافي، حيت اصلا عندي تلفازه في بيت الناس، اكثرية كنبقى جالسة غير كنبقى نتفرج غير تما. وبالنسبة للماكله راه كناكل في الكوزينة حيت عندي table à manger تما. المهم هاد البنات البلاكار، هاد البلاكار الصبابط صراحة كان عاجبني في الاول وزعمت عليه وخديته. هادو البنات ديال بيم، ولكن البنات ال défaut الوحيد اللي فيه وركيه الصبابط وكلشي، ولكن ال défaut الوحيد اللي فيه هو دغيا تيطرطق دغيا، دوك البيبان ديالو مع فيه ديك البياسات ديال البلاستيك دغيا تيطرطقوا. بغيت ناخذهم باش نعاود نركبهم، ولكن اكثرية ديال ال droguerie اللي تنمشي عندهم ما تلقاهمش، يعني هاد ال pièces ديال تركيا صعيب باش تلقاه. المهم غنحيد هاد الطابيه هادي، التقيشرات ديال ولدي كانوا كيلعبوا هنا، صراحة كيعجبهم الحال ملي كيكون الفراش مهزوز. واش حتى نتوما وليداتكم بحالي؟ المهم كيبقاو ينقزوا وكيلعبوا، كيلقاو واحد l'espace فين يلعبوا. المهم غنحيد البنات هاد الطبيله هادي وغادي نجمع داك السداري حتى هو غنحيدو، غادي نخرج طبيله برا وغنستف فوق من هادوك المخيدات اللي عمرت. من بعد غادي نفرش هذيك الزربيه. صراحة الزربيه كيف ما قلت لكم مازال نقية ما موسخاش، غادي شطبتها قبل ما نجمعها، شطبتها مزيان بالشطابه الحرشه. راكم عارفين البنات المغربيات الشطابه الحرشه، ملي كتقول لي كيفاش كنت باقا شوية صغيرة، ملي كانت ماما كتقول لي شطبي بالشيته الحرشه، بحال قالت لي سيري لوحي راسك من شي بير. ما كنتش كنحمل نشطب بالشيته الحرشه، كتجيني قاصحة وصعيبه، ولكن دابا مني ولينا كنعرفوا بحق راه ولينا كنشطبوا بها. الصراحة هي زوينة، تتحيد لك كاع الغبرة من الزربيه. المهم غادي كيف ما قلت لكم غنحيد هاد السدادر. ها البنات عندي مشكل هو انني السدادر عندي ديال العمارة ماشي éponge، يعني معمراهم. كون كان عندي العقل ديال دابا ما غاديش ندير هاد العماره، يعني نزيد شوية الفلوس وناخذ l'éponge، ولكن ماشي مشكل. المهم غيدوزوا وقتهم حتى هما ونبدلوهم ان شاء الله. المهم البنات بالنسبة للجفاف ديالي انا كندير شوية الماء وكندير شوية ديال هاد المعطر هذا ال Goutte à Goutte، هو كيدار المناط كيدار الحوايج، يعني معطر، ولكن انا كنديرو في التجفاف، يعني الصراحة كيخلي واحد الريحة زوينة في الدار وكتبقى شاده، يعني ما كطيرش دغيا بحال سانيكروا اللي تنشريو ديال العبار وهذا. يعني هذا زوين اقتصادي وزوين والريحه ديالو تتعطل. والثمن ديالو راه ما غاليش بزاف، وقيلا شي 15 درهم ولا 17 درهم بحال هكا. صراحة انا ما كنجيبوش، هادشي كامل كيتكلف به الزوج ديالي. المهم غادي ندوز تجفيفه هكا خفيفه، حيت déjà سيقت الصالون، راكم عارفين الحكة ديال القلب بالتيد وجافيل وراكم عارفين. من بعد صافي غادي ندوز جفاف ناشف، غنشف الارض. شوفوا البنات، شوفوا واش عقلتوا على هذه. المهم ديك كيقولوا ليها الدعسوقه، دخلات معاك تحل الشراجم ودخلات عندي للدار. المهم غادي نشف مزيان الارض، ومن بعد غنخلي الشراجمات محلولين وتهوى ليا الارض باش تنشف مزيان، ومن بعد غادي نفرش ان شاء الله الزربيه صافي، وغنبدا نحط في السديدرات. وبالنسبة للغداء البنات، راه حتى غنسالي نقاد الصالون وغندوز نوجد الغداء ان شاء الله، وراه غادي تشوفوا معايا كلشي. ومن بعد ما نسالي الغداء راه غادي ندوز لبيت النعاس حتى هو، غنطوي المانط اللي كنت صبنت، وغادي نحيد الطلامط الاولين. المهم وغنركب الخوامي. المهم هادشي كامل غادي تشوفوا في فيديو، ما نطولش عليكم. نخليكم تنتلاقاو منين نكون نوجد الغداء. بغيت غير نقول لكم بالنسبة لهذاك الحيط البنات، راه هذاك الحيط عندي فيه l'humidité، يعني فيه البرودة. ما خليت ما درت ليه. المهم صبغت وعاود صبغت وعاود صبغت والو ما بغاتش تحيد. الا كانت عندكم شي طريقه باش نحيدها، راه صراحة داك الحيط تكرفص ليا، واخا انه راه فيه شرجم، يعني راه الصالون عندي فيه جوج شراجم، وعندي داك الجهة فيها البرودة. علاش؟ حيت ديك الجهة ما مشمشاش. عندي الفاصل اللي عندي فيه شراجم ديال الدار كاملين مشمش، ولكن عندي هذاك الفاصل اللي من اللي عندي فيه غير شرجم واحد، والحمد لله انه فيه غير شرجم واحد. وكانت عندي الدار كاملة على هذاك الفاصل، وكانت كو كو. كون الدار عندي كاملة فيها البرودة. المهم البنات راه صافي ركبت الخوامي، غادي نقاد الصالون، ومن بعد البنات غادي ندوز. راه خديت واحد ال nappe ديال البلاستيك، غادي نحيد هذا وغادي ندير واحد اخر. المهم غتشوفوا معايا. وبغيت ندير واحد شوية العود، واحد شوية البخور، ولكن ما غنديرو حتى نسالي كلشي، وهذا غنديرو ديك الساعة. المهم غندوز دابا البنات باش نوجد الغديوه ديالنا. بالنسبة للغديوه راه غندير فيها كيف ما قلت لكم الحوت، غنوجدو غنصيفطو للفران ديال الزنقة. الصراحة نافعني بزاف، شكون بحالي حداها فران ديال الزنقة نافعها بحالي، حيت الصراحة ملي كنبغي نطيب هكا الحوت ولا نطيب الحلوة مثلا البهله ولا شي حاجة ديال الحلوة كنصيفطها ليهم، صراحة والله العظيم الا نافعيني. المهم البنات بالنسبة للحوت، الشرموله ديال الحوت راكم كلشي كيعرفها. درت قزبر ومعدنوس، درت تقريبا واحد 2 معالق كبار. déjà كنقردو، كنغسلو، كنقردو وكنديرو في الفريغو. درت واحد 4 الفصوصه ديال الثومه حكيتهم، درت معلقه صغيرة ديال التحميره، درت واحد معلقه صغيرة ديال الملحة، وغادي غندير شوية ديال الكمون، واحد راس معلقه صغيرة ديال الكمون. هو الحوت كيجي مع الكمون، ولكن ما تكثروش بزاف حيت الا كثرتي تيطلق المروره. المهم صافي غادي ندير شوية ديال سكينجبير، غندير شوية البزار، وغندير شوية ديال الخرقوم، الخرقوم نعرق، يعني الخرقوم المهم راكم عارفينه مشات ليا. الخرقوم عرق هو هذاك، كيكون مطحون، ماشي ملون. الا ما كانش عندكم تقدروا ديروا الملون ماشي مشكل. المهم صافي البنات، وخديت واحد 3 البطاطات قطعتهم رونديلات، وقطعت مطيشه حتى هي دويورات، وقطعت فلفل دواور، وغنخلط هادشي كامل كما شفتوا. هاد العطريه ماشي كلشي، غنخلط العطريه وغادي ندير الشرموله للحوت، ومن بعد غادي نقاد الخضرة ديالي في اللاطه. وهانتوما معايا. غادي ندير اول حاجة غنديرها البنات هي مطيشه، غنديرها في اللاطه. المهم راه غتشوفوا معايا. بالنسبة للاطه راه كنصيفط الفران ديال الزنقة، غير لاطه عادية اللي كنطيب فيها الحلوة ولا كنطيب فيها الخبز ولا اي لاطه. علاش؟ حيت كندير ليهم هذيك ال moule ديال البديع تيخسروه، يعني كيكحال من التحت، تيكحال، كيشد داك الحموم ديال الفران. غندير البنات زيت الزيتون، ومن بعد غندير واحد شوية ديال الحامض معصور، الا ما كانش عندكم تقدروا ديروا داك اللي كيكون في القرعة. وغادي ندير واحد طريف ديال الحامض مصير صافي. وغندير شوية ديال الصوجه. بالنسبة للصوجه كتجي زوينة مع الحوت. هانتوما غندير غير هاد شوية من هاد الحامض هذا، وغندير شوية من الحامض مصير صافي. وغادي نخلط كلشي، ومن بعد غادي ندوز باش نقاد الخضرة ونقاد الحوت في اللاطه. شفتوا معايا راه كلشي واضح قدامكم. درت البطاطا هي التحتانيه، من بعد درت فوق منها مطيشه وفوق منها الحوت، باش ديك la sauce ملي تتهبط تتشرب هذيك البطاطا تطيب زوينه. المهم غادي ندوز دابا باش نطوي هاد المينطات. هبطتهم من السطح، والله الا البنات شميشه ديال القلب. صافي البنات، قبل طويت هاد الحوايج وقاديتهم، قاديت les زور في بلاصه، حويجات ولدي. صافي غادي ندوز دابا باش نرجع دوك المانط لبلاصتهم، وغادي نجر دوك الكوافوزات، غادي نسيق تحت منهم، وها نتوما معايا. وهنا البنات من بعد ما ساليت، ها هو البيت كيفاش رجع بحله جديده. المهم هو هذا. صافي عرفتي البنات، ملي تكونوا خملتوا واحد شي بلاصه في الدار تترتاحوا، وحق الله العظيم الا كتكون واحد الراحة نفسيه. المهم قديت هاد شنو كتهضر معاهم حتى انت، كيسلم عليكم ولدي. ياك. المهم البنات كما قلت لكم كتحسوا بواحد الراحة سبحان الله العظيم. صافي البنات، من بعد ما ساليت الترتيبات ديال الدار وقديت جمعت بيت النعاس، جمعت الصالون، ايوا البنات بقات ليا غير الكوزينة والحمام غادي نسيقو حتى هو. ايوا صافي هادشي اللي كاين. والغديوه ان شاء الله راه غادي نجيبوها من الفران. وصيبت واحد عصير ديال الليمون مع الحامض، déjà شاركته معكم، ولكن غنعاود ان شاء الله نحطو ليكم. الليمون والحامض كيجي زوين بزاف، خصوصا في الصيف كيجي منعش وكيجي زوين بزاف. المهم البنات بالنسبة للماريو ديالي راه ماريو كبير، قديت فيه الحويجات، قديت فيه هاد البلاصة هادي كندير فيها les زور الفاطي داكشي. المهم هذاك الشيء اللي كنحتاجو. وهاد الجهة البنات راه عندي لتحت، عندي لتحت فيه l'espace كتير. صراحة هو دار للتعلاق، ولكن انا ما كنديرش فيه التعلاق، اكثرية كنطوي. وهاد البلاصة هادي استغليتها في المانط والمخاد، داكشي اللي كنفرش، داكشي اللي تنتغطاو به. وعاد عندي الناموسيه تطلع، يعني ديك الناموسيات اللي تيتهزوا تيهبطوا يطلعوا عندي لتحت. وعندي ناموسيه عالية راه تقريبا في العلو ديالها فيها شي 40 ولا شي 50 سنتيم، يعني عالية. وكنحط فيها لتحت، كنحط فيها المانات، كنحط فيها الحويجات اللي الحوايج ديال البرد الا كان الصيف، ولا الحوايج الصيف الا كان البرد. المهم البنات هذه هي لاطه الحوت، ها هي طابت، جات غلاله مجمره على مزيناتها، وحتى la sauce ديالها يعني شاربه العطريه وشاربه شاربه البطاطا، شاربه la sauce كاملة. المهم البنات هذا هو الغديوه ديالنا وهذا هو نهاري. كنتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوش ليا ال like، راه بزاف منكم تيتفرجوا في فيديوهات وما تيديروش ال like، ما عرفتش علاش. المهم مرحبا بكم الناس اللي مازال جدادين، مرحبا بكم معايا ان شاء الله. صراحة ما كنزعمش بزاف نحط فيديوهات، علاش؟ حيت المشاهدة عندي قليله بزاف، ويعني كنقول راه واقيلا الناس ما تعجبوهمش هادشي اللي كندير. يعني المهم كنبقى هكا مترددة، ومن بعد عاوتاني كنوض ثاني وكنتحفز وكنقول لا علاش لا اللي ما نحطش فيديوهات، هكا نفع الناس ونفع البنات اللي هكا ساكنة بوحدها كتعجز على الشقة الدار وكتعجز على التخمال وهذا. المهم نحفزوا بعضياتنا. المهم البنات هذا هو ال nappe اللي قلت لكم. خديتو ب 1600 ريال، خديتو من كازا. وبالنسبة لهذاك البلاطو وهذوك les bonbonnières خديتهم من اواني شعيب، شكون اللي ما كيعرفهمش، في كازا. خديتهم من واش المعارف وقيله، المهم ما كنعقلش بزاف على الاحياء اللي كيكونوا في كازا. المهم خديتهم من عند اواني شعيب، خديتهم هما، وخديت الكيسان ديال اتاي. المهم غنشاركهم معكم ان شاء الله. وخديت شي حوايج من بيم حتى هما غنشاركهم معكم. ايوا البنات من بعد ما سالينا الغديوه وجمعت المعانات وسيقت الدار والحمام وغسلنا المعانات رجعناهم بلاصتهم، درنا البنات البخور. البخور عرفتي كيبقى في الدار، كيبقى واعر، واحد الريحة اللي هي زوينة بزاف. مطولت عليكم وقيله البنات الهضرة، سمحوا لي الا طولت عليكم. ايوا خليتكم على خير، فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.